ومن الرياض ينضم إلينا اللواء الطيار ركن متقاعد عبد الله غانم القحطاني، المحلل العسكري والاستراتيجي. أهلا بك سيادة اللواء إلى هذه النشرة. الحوثيون إذن يهددون بقطع الملاحة البحرية في البحر الأحمر، ونحن نعلم بأن هذا الموضوع لا يؤثر فقط على دول المنطقة وإنما على دول العالم. هل يمكن أن يقدموا على هذه الخطوة مع العلم بأنهم بطبيعة الحال يعلمون بأنها تقلب المجتمع الدولي ضدهم؟ هذا تهديد إيراني مباشر للسلم الإقليمي والعالمي وللملاحة الدولية في البحر الأحمر وفي جميع الأماكن البحرية. هذا تهديد إيراني عبر الحوثي حقيقة، وهذا أمر خطير وجلل، والسكوت عليه من الأمم المتحدة يعد جريمة. الميليشيا الحوثية في اليمن هي تأتمر بأمر الحرس الثوري الإرهابي في إيران، هي تقول كل ما تقوله بناء على ما يأتيهم ويوجهون به، وبالتالي التهديد إيراني مباشر ولكن عبر الحوثي. الحوثي ليس بهذا الحجم الذي يهدد الملاحة العالمية في البحر الأحمر، ولكنها الثورة الإرهابية الإيرانية مع الأسف هي من ينتهج هذا النهج، وهذا هو عملها وهذا هو تكتيكها الدائم مع الأسف في ظل الأزمات. المشكلة حاليا هل ينصاع المجتمع الدولي لهذا التهديد؟ هل يسكت العالم على هذا التهديد؟ نعم، هم قادرون على التهديد، لأن الأسلحة الإيرانية والمهربات الإرهابية الإيرانية موجودة في اليمن، يمتلكها الحوثي ويديرها حقيقة ويشغلها عناصر من الحرس الثوري الإرهابي الإيراني في اليمن، وبالتالي نعم هم قادرين على تنفيذ هذا التهديد مع الأسف، وهم يعلمون علم اليقين بأن أحدا لن يمنعهم حتى اللحظة أو لم يمنعهم سابقا، وبالتالي سيمعنون في هذا الإصرار وفي هذا الإمعان الإرهابي. وبكل أسف الأمم المتحدة ومندوبها ولكن سيادة اللواء لو فعلا قاموا بذلك يعني فعلا هددوا الملاحة البحرية في البحر الأحمر، الملاحة الدولية، هل يعقل بأنه سيبقى المجتمع الدولي يعني صامتا عن هذا الاختراق؟ وبكل أسف المجتمع الدولي تعرض لهذا الموقف ولهذا الاختبار سابقا وصمت مع الأسف، وإن تحرك فهو تحرك الخجل لا أقل ولا أكثر. المجتمع الدولي تعرض لهجمات في البحر الأحمر من هذه الميليشيا أو من الإيرانيين ولم يحرك ساكنا كما يجب، ولم يقوم بعمل يوازي هذا العمل الإرهابي الكبير. حاليا المجتمع الدولي مطالبا من أكثر من ذي قبل مضى بالوقوف في وجه هذا الإرهاب، والمجتمع الدولي هو قادر بكل تأكيد، هم قادرين على هذا الشيء. المجتمع الدولي وحقيقة دول فاعلة وقوية ومؤثرة لديها من المعلومات الاستخبارية الكثير جدا عن تحركات إيران في اليمن، وتعلم ماذا يجري في اليمن، وتعلم ما هي الأسلحة التي قد تستخدم للملاحة الدولية، وعليهم التحرك سريعا. هم قادرون على منع هذا الشيء إذا أرادوا. التحالف العربي الكبير العظيم وما يقوم به من جهود لم يسانده أحد مع الأسف في هذا الجانب، مع أنه يحقق نجاحات ومع أنه صاحب النجاح الوحيد في اليمن، وهو حاليا الذي يدعم الشرعية للتقدم. وما تقدم القوات اليمنية على الساحل الغربي على الأرض إلا بدعم من التحالف الدولي، وهو ما جعل الحوثيين يهددون مباشرة بأمر من إيران. المجتمع الدولي نعم إن بقيت متفرجا كما حصل سابقا فقد تحصل كوارث جديدة كما حصلت سابقا. طيب. وبالتالي المجتمع الدولي حقيقة هو حاليا من يتحمل هذه المسؤولية. نعم، وضحت هذه النقطة. المجتمع الدولي بإمكانه منع أستاذ هذا عبد الله، وضحت هذه النقطة. هذا التهديد رأينا بأنه لم يعني يفصح عنه بهذه الصراحة إلا عندما بدأت الشرعية تحقق تقدم في الحديدة. لماذا برأيكم؟ يعني ما أهمية الحديدة بالنسبة إليهم لتكون خسارتها بهذا الحجم لدرجة أن يهددوا بقطع الملاحة البحرية؟ لو لم يكن الميناء الحديدة تحت سيطرة إيران من خلال الحوثي لما تجرؤوا على مثل هذا التصريح والتهديد العلني للملاحة الدولية بكل أسف. لو كان الحديدة تحت سيطرة الأمم المتحدة كميناء أو التحالف العربي والشرعية الدولية لما سمعنا مثل هذا الكلام. ولكن حقيقة هذا الكلام الذي صدر من صنعاء وتحديدا من الصمادي ممثل الحوثيين والحرس الثوري في صنعاء هو لم يقله إلا لأنه متأكد أن أحدا لن يحرك ساكن مع الأسف في هذه المرحلة. ولكن السبب وراء هذا هو هذا الاندحار، هو تقدم الشرعية والجيش اليمني على الساحل الغربي، هو اقتراب ساعة المحاسبة النهائية، هو التقدم في جميع الجبهات الذي يحقق التحالف العربي والشرعية اليمنية، هي الانهيارات المتوالية للحوثيين في كل مكان، هي المعنويات الهابطة لهؤلاء المقاتلين الحوثيين، هو الإصرار القوي العظيم من التحالف العربي الذي كل يوم يحقق نتيجة إيجابية، هو هذه الاستراتيجية للمملكة العربية السعودية وحلفائها
الناجحة التي باتت تؤتي ثمارها في اليمن. هو حقيقة قرب ساعة الصفر لإنهاء وجود الحوثي في اليمن، لذلك هم عمدوا إلى هذا التهديد المباشر، وهو مخجل حقيقة أن يقال لممثل الأمم المتحدة ولا نرى من يحرك ساكنا في الأمم المتحدة ولا نرى من يستنكر هذا الشيء. بل إنه من العجيب جدا أن لا تتقدم الدول العربية بطلب انعقاد عاجل لمجلس الأمن. هذا تهديد يهدد السلم الدولي في المنطقة وفي العالم. كيف يجب السكوت عليها؟ وكيف يسكت العالم على مثل هذا التهديد؟ حقيقة لابد من تحرك سريع سياسي ودبلوماسي في الأمم المتحدة. ترك الحوثي وإيران يقولون ما يشاءون ثم ينفذون ما يريدون، هذا يعتبر منقصة في العالم واستهتار بالعالم وعدم احترام للعالم وتهديد للملاحة الدولية العظيمة والكبيرة في البحر الأحمر. ما هو ذنب الملاحة الدولية في البحر الأحمر؟ الملاحة العابرة التجارية والاقتصادية والنفطية والطاقة، ما هو ذنبها حتى يهددها الحوثي؟ وضحت الفكرة. هو مجموعة لم يعترف بها، فلماذا يعطى هذا الهالة وهذا الحجم بهذا التهديد؟ العالم يستطيع إيقافهم. توضحت الفكرة. أشكرك اللواء الطيار ركن متقاعد عبد الله غانم القحطاني المحلل العسكري والاستراتيجي، حدثنا من الرياض. شكرا لك.